16/1/2012 حمص الإنشاءات. الله أكبر. قصف عشوائي عن المنازل. الله أكبر. الله يهدك يا بشار، الله يهدك يا بشار، شو عم ساوي بالشعب؟ قصف الهاون، قذائف الهاون على البيوت. طلع عليك السيارة شو صاير فيها؟ تعال هيك، تعال.